مرحبا لكل متابعينا ورمضان كريم ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية. بشهر رمضان طبق الحلويات من الأطباق المميزة جدا على مائدة رمضان، واليوم إن شاء الله راح نحضر حلا جدا مميز وسهل وبسيط، وراح نحضره بعجينة جدا ناجحة. راح نحضر وربات بالقشطة بعجينة الباف باستري من أنجح الطرق وأبسطها. وطبعا هذه العجينة موجودة بكل سوبر ماركت، وسعرها بالعراق ب1000 دينار عراقي. خلينا نشوف شكل العجينة من الداخل. حبيت أنه أفتح العجينة أمامكم حتى نشوف شكلها مع بعض. طبعا هذه العجينة موجودة بالسوبر ماركت ومحفوظة، تكون بالفريز أو المجمدة، وإحنا من نشتريها أيضا نخليها بالفريز أو المجمدة. لكن من نريد نحضر أي وصفة نحاول أنه نطلعها قبل وقت حتى تكون لينة وجدا سهلة بالتعامل أثناء الشغل. طبعا هذا شكل العجينة، يكون بشكل لوح. وهسه راح نبدي نشكل الوربات. عندي هذا اللوح من العجينة راح أقطعه بالنصف إلى مربعات متساوية بهذه الطريقة. استخدمت السكين، صار عندي مربعين متساويين. هسه راح أشكلهم بشكل مثلثات. أطوي إحدى الجهتين إلى الجهة الثانية بهذه الطريقة، ولأنه أن العجينة طلعناها قبل وقت فصارت عندي شوي لينة، أقدر أطويها بكل سهولة. أحاول أني أضغط عليها حتى ما تفتح عندي أثناء الشوي. بعد ما شكلتها راح أخليها بصينية الفرن. أنا استخدمت صينية بايركس من دون الحاجة إلى دهن الصينية أبدا. راح أكرر أيضا هذه الخطوة مرة ثانية أمامكم متابعينا حتى تتقنون الطريقة. أطويها بشكل مثلثات مع ضغطة خفيفة، تكون عندي بهذا الشكل. هنا حبيت أراويكم شكل العجينة إذا استخدمناها وهي كلش باردة راح تتمزق عندي بكل سهولة. بعد ما شكلنا الوربات راح أدخلهم إلى فرن مسبق الحرارة درجة حرارة 200. أشغل الشواية اللي تحت، وبعدها أشغل الشواية اللي فوق، أخليهم يتحمرون وأطلعهم. تقريبا الوقت الكلي اللي أخذته هي نصف ساعة. لتحضير الشيرة أو القطر أضفت كوبين من السكر، بعدها أضيف كوب ونصف من الماء، ملعقة صغيرة أو رشة من اللمندوزي، وأيضا حبات من الهيل. وراح أخلي الشيرة على النار بدون تحريك، أتركها إلى أن تغلي تقريبا لمدة 10 دقائق، وبعدها راح أطفي النار. طبعا هذا قوام الشيرة يكون ثقيل شوي. راح أترك الشيرة إلى أن تبرد بهذا الشكل. أصبحت عندي الشيرة جاهزة. بالنسبة لحشو الوربات راح نحضرها بالقشطة. طبعا هذه القشطة أنا حضرتها قبل وقت واحتفظت بها بالفريز، وإن شاء الله راح تنزل لكم بالقناة طريقة عمل قشطة الحلويات. خليت القشطة داخل الكيس الحلواني بهذه الطريقة حتى أقدر أشتغل بكل راحة أثناء تشكيل الوربات. هنا عندي شكل عجينة الباف باستري بعد ما طلعتها من الفرن، تكون بهذا الشكل، تكون جدا حارة. راح أضيف عليها الشيرة الباردة. أضيف الشيرة، أحاول إني أكون جدا كريمة بإضافة الشيرة. بعد ما أضيف الشيرة أتركها إلى أن تبرد وتتشارب كل الشيرة اللي أضفتها حتى أقدر أشكل الوربات بكل سهولة.
راح نبدي نشكل الوربات. عجينة الباف باستري بعد ما بردت وتشاربت كل الشيرة اللي أضفتها أصبحت عندي مؤرقة بهذا الشكل. راح أفتحها بكل سهولة. إذا لاقيتوا أي صعوبة تقدرون تستخدمون السكين. أحشيها بالقشطة بهذه الطريقة. حاولوا تكونوا كريمين بكمية القشطة وأيضا تبقى حسب رغبتكم. أضغطها ضغطة بسيطة بهذا الشكل. بعدها راح أزينها بقليل من الفستق وأخليها بصحن التقديم. راح أكرر هذه الخطوة أمامكم متابعيني أكثر من مرة حتى تشوفون طريقة تشكيل الوربات. بالنسبة لتحضير حلا وربات القشطة، حلا جدا مميز وسهل وبسيط خاصة باستخدام عجينة الباف باستري. أقدر أقدمه على مائدة رمضان وأيضا بالأيام العادية أقدر أقدمه إذا كان عندي ضيوف. هنا حبيت أشكل الوربات باستخدام الملعقة. أخلي الحشوة باستخدام الملعقة بهذه الطريقة وأيضا أكمل بقية الخطوات بنفس الطريقة. حلا وربات القشطة بعجينة الباف باستري من الحلويات المميزة جدا لتقديمها لعائلتك أو ضيوفك. أتمنى إن شاء الله اليوم الفيديو نال على إعجابكم وعجبتكم طريقة العمل. لا تنسوني باللايك والاشتراك بالقناة. أشوفكم على ألف خير وعافية مع ألف سلامة.